بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. سيكون الدرس في هذا اليوم تعليقا مختصرا على كتاب التذكرة في علوم الحديث للإمام ابن الملقن رحمه الله، ونظرا لضيق الوقت فسنحاول أن نجرده جردا سريعا بإذن الله جل وعلا. تفضل الشيخ. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، غفر الله لشيخنا ولوالديه ولمشايخه ولنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين. اللهم آمين. قال المصنف رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. الله أحمد على نعمائه وأشكره على آلائه، وأصلي على أشرف الخلق محمد وآله وأسلم. وبعد، فهذه تذكرة في علوم الحديث يتنبه بها المبتدئ ويتبصر بها المنتهي، اقتضبتها من المقنع تأليفي، وإلى الله أرغب في النفع بها، إنه بيده والقادر عليه. هذه المقدمة التي ذكرها المصنف رحمه الله أولا فيها إشارة إلى شيء مما مر به مصطلح الحديث من التدوين. ومصطلح الحديث مر في تدوينه بمراحل. المرحلة الأولى وهي كتابات متفرقة مبثوثة في مصنفات كبار العلماء في هذا الفن، كالذي كتبه الإمام مسلم رحمه الله في صحيحه، وما كتبه الترمذي أيضا في نهاية سننه، وغيرها من الكتب التي تفرق الحديث في المصطلح فيها. ثم جاء الرام هرمزي رحمه الله محمد بن خلاد فصنف كتابه المحدث أو المحدث الفاصل بين الراوي والواعي. والحقيقة أن هذا المصنف الذي صنفه الرام هرمزي رحمه الله هو أقرب إلى آداب طالب العلم وكتابة الحديث وقواعد الإملاء المتعلقة بالعلم الحديثي. ثم عقبه جاء بعده وتعقبه الحاكم رحمه الله المتوفى سنة 405 فصنف كتابه معرفة علوم الحديث. ثم كان التصنيف بعد ذلك للخطيب البغدادي، والذي يعتبر رحمه الله علامة فارقة في التأليف في مصطلح الحديث، حيث صنف كتابه الكفاية في أصول الرواية، وهذا فيما يتعلق بعلوم الحديث وأنواعها. وصنف كتابه الجامع في أخلاق الراوي وآداب السامع في آداب المحدث. ثم جاء بعد الخطيب البغدادي ابن الصلاح رحمه الله فصنف كتابه المقدمة أو معرفة علوم الحديث. ثم صارت هذه المقدمة هي شغل شاغل لمن جاء بعد ابن الصلاح، ولذلك يقول ابن حجر رحمه الله: فكم ناظم لها ومختصر وشارح لها. فتتابع العلماء رحمهم الله على العناية بهذه المقدمة. ممن اعتنى بها ابن الملقن، واعتنى بها في كتابين. الكتاب الأول المقنع، وهو كتاب واسع مطبوع في مجلدين، وحقق في رسالة علمية في جامعة أم القرى، واختصر من كتابه المقنع التذكرة، اختصر التذكرة من المقنع. فهذه هي السلسلة: التذكرة مختصر من المقنع، والمقنع هو عمل على مقدمة ابن الصلاح رحمه الله. فلذلك يقول: فهذه تذكرة في علوم الحديث يتنبه بها المبتدئ ويتبصر بها المنتهي، اقتضبتها من المقنع تأليفي. أما ابن الملقن رحمه الله فهو الإمام المحدث الفقيه العالم، توفي رحمه الله في السنة 4 بعد 108 من الهجرة، وولد في السنة 23
بعد 700 من الهجرة، وقد تعاقب في هذه السنوات الثلاث 723 724 725 ولادة، كما تعاقبوا وفاة 804 805 806 ابن الملقن ثم البلقيني ثم العراقي. نعم تفضل. أقسام الحديث ثلاثة: صحيح وحسن وضعيف. فالصحيح ما سلم من الطعن في إسناده ومتنه، ومنه المتفق عليه وهو ما أودعه الشيخان في صحيحيهما. والحسن ما كان إسناده دون الأول في الحفظ والإتقان ويعمه والذي قبله اسم الخبر القوي. والضعيف ما ليس واحدا منهما، وأنواعه زائدة على 80. قال: أقسام الحديث ثلاثة. الحديث له تعريف باعتبار الرواية، علم الحديث رواية، وتعريف باعتبار الدراية. فعلم الحديث رواية هو ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو صفة. وعلم الحديث دراية هو علم بقوانين يعرف بها حال الراوي والمروي كما يقولون. قال: أقسام الحديث ثلاثة: صحيح وحسن وضعيف. وهذه القسمة هي التي استقر عليها العمل، وإلا فإنه عند المتقدمين لم يكونوا يعتنون بالتقسيم الثلاثي هذا، وإنما كانوا يقولون الحديث إما صحيح أو ضعيف، أو يقولون مقبول وغير مقبول. فالمقبول يشمل الصحيح والحسن، والمردود يشمل الضعيف. قال: أقسام الحديث ثلاثة: صحيح وحسن وضعيف. فبدأ بالأول وهو الصحيح، قال: ما سلم من الطعن في إسناده ومتنه. هذا التعريف ليس هو التعريف الذي استقر عليه الاصطلاح. أنا نسيت أن أذكر بعد مقدمة ابن الصلاح جاء ابن حجر صاحب النخبة المشهورة وشرحها نزهة النظر، وصار العمل على ما قرره ابن الصلاح ابن حجر رحمه الله وتلميذه السخاوي وغيره. قال هنا: فالصحيح ما سلم من الطعن في إسناده ومتنه. ما هو الإسناد؟ الإسناد هو الطريق الموصل إلى المتن، والمتن هو الغاية التي ينتهي إليها السند من كلام النبي صلى الله عليه وسلم. هنا عرف الصحيح بأنه ما سلم من الطعن في إسناده ومتنه. التعريف المشهور هو ما رواه عدل تام الضبط بسند متصل وسلم من الشذوذ والعلة القادحة. وإذا قالوا العدالة هنا عرفوها بأنها ملكة تحمل الراوي على ملازمة التقوى والمروءة. والضبط، ما هو الضبط؟ الحفظ والإتقان. ولذلك تجد بعضهم يقول يكون حافظا، يكون متقنا، يكون ضابطا. هذه معاني. والضبط يقسمونه إلى نوعين: ضبط صدر وضبط كتاب. فضبط الصدر هو أن يحفظه كما سمعه، وضبط الكتاب أن يثبته في كتابه أيضا كما سمعه حتى ينقله إلى من يروي عنه. قال: ما رواه عدل تام الضبط بسند متصل. طبعا لما ترجع إلى التعريف هذا، ما رواه عدل تام الضبط، هذان الوصفان للسند ولا للمتن؟ للراوي. أحسنت. طيب، ما رواه عدل تام الضبط بسند متصل هذا للسند. وسلم من الشذوذ. الشذوذ أين يقع عادة؟ أي وفي السند، قد يكون في المتن في أحوال قليلة، والعلة القادحة هذه قد تكون أيضا في السند أو في المتن. قال هنا: فالصحيح ما سلم من الطعن في إسناده ومتنه، ومنه المتفق عليه وهو ما أودعه الشيخان في صحيحيهما. هذه العبارة إشارة من المصنف رحمه الله إلى مراتب الصحيح، وأنتم تعرفون أنهم يقسمونه إلى مراتب: أو الأول ما اتفق عليه الشيخان، ثم ما انفرد به البخاري، ثم ما انفرد به مسلم، ثم ما كان على شرطهما، ما كان على شرط البخاري، ما كان على شرط مسلم، ما كان صحيحا على شرطهما ولم يخرجه. طيب، قال: والحسن ما كان إسناده دون الأول في الحفظ والإتقان ويعمه والذي قبله اسم الخبر القوي. هذا أيضا تعريف الحسن ليس هو التعريف الذي استقر عليه الاصطلاح. تعريف الحسن الذي استقر عليه الاصطلاح هو ما رواه عدل خفيف الضبط.
بسند متصل وسلم من الشذوذ والعلة القادحة. طبعا لم نمر على الشذوذ والعلة القادحة لأن المصنف سيفردها في موضعها إن شاء الله. لماذا وقع اضطراب في تعريف الحديث الحسن؟ لماذا حصل الاضطراب في تعريف الحديث الحسن؟ الشيخ عمر. أيوة أيوة أحسنت. هذا السبب الأول، لأن هذا القسم تأخر زمنيا عن القسمين الآخرين، ولذلك نجد عند المتقدمين قسم الصحيح موجود ومعروف، وقسم الضعيف موجود ومعروف، وقلت قد يعبرون بالمقبول وغير المقبول أو المقبول والمردود. تأخر هذا حتى جاء من؟ الترمذي رحمه الله، فهو الذي أشهره، وكان له في ضبط الحسن قال هو ما ليس فيه راو متهم بالكذب وروي من غير وجه وسلم من الشذوذ، بهذا ضبطه الترمذي. ثم جاء بعده الخطابي، الإمام الخطابي حمد الخطابي رحمه الله، فأظهر الحسن وعرفه بتعريف من عنده اختاره، ولم يستقر على تعريفه الاختيار ممن جاء بعده. من أسباب أيضا الاضطراب في تعريف الحديث الحسن التجاذب، فتارة قد يكون الحسن يرتقي إلى الصحة، وتارة قد ينزل إلى الضعف بحسب الأحوال والقرائن وغيرها. ولذلك يمكن أن يرد استعمالات الحسن في مجملها إلى ثلاثة. ما قبل ابن الصلاح كانوا يستعملونه بالمعنى اللغوي، بمعنى المقبول والغريب والمنكر، ويتضح هذا من خلال السياق، متى يكون بمعنى المقبول من خلال السياق، متى يكون بمعنى المنكر من خلال السياق. ما هو قال من حسنها فررت، من حسنها فررت يعني من جمالها ولا من عدم حسن، من عدم جمالها؟ من عدم جمالها، يعني من الإشكال الذي فيها فررت، فهذا يستفاد من السياق. ثم الترمذي رحمه الله ثم استقر اصطلاح الحسن عند ابن الصلاح، فجعله مرتبة متوسطة بين الصحيح والضعيف، بين الصحيح والضعيف. المصنف قال: والحسن ما كان إسناده دون الأول في الحفظ والإتقان، ويعمه والذي قبله اسم الخبر القوي. كيف نعرف تمام الضبط وخفته؟ قالوا: يعرف تمام الضبط وخفته بعرض حديث الراوي على أحاديث الثقات والحفاظ، فإن كان الغالب في أحاديثه الضبط والإتقان فهو ضابط، وإن كان خلاف ذلك فهو غير ضابط. والأمر الثاني من خلال التنصيص على ضبطه وإتقانه من أئمة الشأن المعتبرين في هذا الباب. قال: ويعمه والذي قبله اسم الخبر القوي. يعمه يعني يعم الحسن، والذي قبله اللي هو الصحيح اسم الخبر القوي. ثم قال رحمه الله: والضعيف ما ليس واحدا منهما. الضعيف هم يقولون في تعريفه هو ما فقد شرطا من شروط الصحة، وابن الحجر قال القبول حتى يعم الصحيح والحسن، ما فقد شرطا من شروط القبول. طبعا مرد أنواع الضعف إلى نوعين أو إلى سببين، ما هما؟ أيوة أحسنت، انقطاع في السند أو طعن في الراوي، انقطاع في السند أو طعن في الراوي، فيرد الضعف إلى هذين الاثنين. ولذلك قال: وأنواعه زائدة على 80. أنواعه أنواع ماذا؟ الضعيف. ولذلك إذا تأملنا ابن حبان رحمه الله عدها 49 نوعا، والسيوطي ذكر أكثر من 63 نوع، وبعضهم عداها 100 نوع. ولكن بعض المحدثين يقولون ليس هناك فائدة ترجى من تعدادها على سبيل الحصر، بل يكفي أن نقول أن الضعيف إما أن يرجع إلى انقطاع في السند أو طعن في الراوي. والانقطاع في السند حتى نفهم، لأن هذا الجملتين هذه هي تلخص لك غالب مباحث علم المصطلح. الانقطاع في الراوي إما أن يكون انقطاعا ظاهرا أو انقطاعا خفيا. والانقطاع الظاهر ما هو؟ المرسل والمعلق والمعضل والمنقطع. طيب، والانقطاع الخفي؟ التدليس والإرسال الخفي. تمام؟ طيب، الطعن في الراوي
الطعن في الراوي إما أن يكون طعنا من جهة العدالة أو من جهة الضبط. فإن كان من جهة العدالة فيشمل الكذب والتهمة بالكذب والفسق والجهالة والبدعة. وإن كان من جهة الضبط فيشمل الغلط الفاحش والوهم والغفلة ومخالفة الثقات وسوء الحفظ. إذن نعود إلى هذا الكلام الذي ذكرناه. قلنا الضعف في الحديث ينشأ إما من انقطاع في السند أو طعن في الراوي، والانقطاع في السند نوعان: انقطاع ظاهر جلي وانقطاع خفي. بعضهم يقول سقط جلي حتى ما يكررون لفظ المنقطع، سقط جلي وسقط خفي. والسقط الجلي يشمل المعلق والمرسل والمعضل والمنقطع، والسقط الخفي يشمل التدليس والمرسل الخفي. ثم الطعن في الراوي إما أن يكون من جهة العدالة أو من جهة الضبط. فإن كان من جهة العدالة فقلنا الكذب والتهمة بالكذب والفسق والجهالة والبدعة. وإن كان من جهة الضبط فيشمل الغلط الفاحش وسوء الحفظ ومخالفة الثقات والوهم والغفلة. واضح؟ طيب، تفضل يا شيخ. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: وأنواعه زائدة على 80: المسند وهو ما اتصل إسناده إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويسمى موصولا أيضا، والمتصل وهو ما اتصل إسناده مرفوعا كان أو موقوفا ويسمى موصولا أيضا، والمرفوع وهو ما أضيف إلى النبي خاصة متصلا كان أو غيره، والموقوف وهو المروي عن الصحابة قولا وفعلا أو نحوه متصلا كان أو منقطعا، ويستعمل في غيرهم مقيدا فيقال وقفه فلان على عطاء مثلا ونحوه. والمقطوع وهو الموقوف على التابعي قولا أو فعلا. نعم، ذكر هنا المسند، قال ما اتصل إسناده إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا يسمى موصولا أيضا، وسماه الإمام الشافعي رحمه الله مؤتصل، المؤتصل. وهذا التعريف بقوله ما اتصل إسناده إلى النبي صلى الله عليه وسلم يخرج ماذا؟ يخرج الأول ما اتصل إسناده ولم يصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، مثل الموقوف والمقطوع. طيب، ويخرج ما كان فيه انقطاع في السند واتصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. واضح؟ لأن هذا التعريف قال ما اتصل إسناده إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فلا بد فيه من قيدين: الاتصال والانتهاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا كان فيه انقطاع فقد خرج من التعريف، وإذا كان فيه اتصال لكنه لم يصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقد خرج أيضا من التعريف. وإن كان الخطيب البغدادي يقول أكثر ما يستعملون المسند فيما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. جاء بعده فعرف المتصل، قال ما اتصل إسناده مرفوعا كان أو موقوفا ويسمى موصولا أيضا. المتصل ما اتصل إسناده سواء كان مرفوعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم أو كان موقوفا على من دون النبي صلى الله عليه وسلم، ويسمى كما قال موصولا أيضا. وطبعا درجة الحديث المتصل هذا وصف للإسناد، فلا بد في الإسناد من شرط الاتصال. وقد ذكرنا أن قبل قليل أن أحد أسباب الضعف في الحديث هو الانقطاع في السند. سيذكر بعد قليل مباحث الانقطاع في السند. بعد أن ذكر هنا المسند والمتصل انتقل إلى أقسام الحديث باعتبار من ينتهي إليه. إذا قلنا من ينتهي إليه يعني من الذي تلفظ به، من الذي قاله. فإما أن يكون مرفوعا وهو قول النبي صلى الله عليه وسلم، والمرفوع نوعان: حقيقي وحكمي. وإما أن يكون موقوفا وهو ما تلفظ به أو ما قاله الصحابي، وإما أن يكون مقطوعا وهو قول التابعي. فقال المرفوع ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم خاصة متصلا كان أو غيره. يريد أن يقول نحن عرفنا المسند قبل بأنه ما اتصل إسناده إلى النبي صلى الله عليه وسلم. طيب المرفوع ما كان من قول النبي صلى الله عليه وسلم حتى ولو لم يتصل الإسناد. نعم.
والمرفوع المتصل كثير، لكن المرفوع حكما قالوا هو ما قال فيه الصحابي أمرنا بكذا نهينا عن كذا، أو ما قال فيه التابعي رفعه الصحابي إلى النبي أو أنماه إلى النبي أو نحوه ينميه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. ويدخل فيه أيضا إخبار الصحابي عن المسائل التي لا يدخلها الاجتهاد، كإخباره عن أشراط الساعة، وإخباره عن الغيبيات، وتفسير آيات معينة من القرآن أو نحوها. إذن المرفوع هو ما أضيف إلى النبي خاصة متصلا كان أو غيره. والموقوف هو المروي عن الصحابة قولا أو فعلا أو نحوه متصلا كان أو منقطعا. الموقوف المروي عن الصحابة يريد أن يقول أن المروي عن الصحابة إما أن يكون مرويا بالقول، وإما أن يكون، طبعا بالنسبة للمرفوع هو المرفوع إما أن يكون قولا أو فعلا أو تقريرا، وهذا لا خلاف فيه. المرفوع إلى النبي صلى الله عليه وسلم قد يكون مرفوع قولي، قد يكون مرفوع فعلي، قد يكون مرفوع تقريري. فمن المرفوع القولي الأحاديث المشهورة الكثيرة، ومنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار، هذا مرفوع قولي. المرفوع الفعلي كان نعم، كان يصوم كذا، كان يصلي كذا، كان صلى الله عليه وسلم يقرأ كذا، فهذا كله من الفعل. والتقريري الذي فعل بحضرة النبي صلى الله عليه وسلم وأقره، قالوا مثل تقرير النبي صلى الله عليه وسلم على إباحة أكل الضب على رأي عدد من الفقهاء وغيره. طيب، لكن بالنسبة للموقوف هل يشمل الثلاثة الأقسام؟ ما رأيكم في كلام المصنف؟ يقول الموقوف هو المروي عن الصحابة قولا أو فعلا أو نحوه. طبعا هو صرح أن الموقوف قد يكون قوليا، قد يكون فعليا، أو نحوه تقريري. أيوه. طبعا بالنسبة للموقوف القولي هذا يرد عثمان رضي الله عنه يقول من عمل عملا كساه الله رداءه إن خيرا فخير وإن شرا فشر. الموقوف الفعلي قالوا مثل قول عبد الله بن شداد سمعت نشيج عمر وأنا في آخر الصف يقرأ قوله تعالى إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. طيب وش وجه الفعل هنا؟ أنه حكى فعل عمر رضي الله عنه. طيب التقريري هذا هو الذي يقولون أنه فعله عمر وكان بحضرة الصحابة ولم ينكره أحد. هذا مقصود المصنف بهذا الأمر، وهذا كثير يستعمله ابن قدامة في المغني. فعله عمر رضي الله عنه بحضرة الصحابة ولم ينكره أحد، فكان إجماعا، اللي هو الإجماع السكوتي، الذي هو الإجماع السكوتي. طبعا هذا التقسيم ليس محل اتفاق بين المحدثين، لكن ذكره ابن الملقن هنا. قال والموقوف المروي عن الصحابة قولا وفعلا أو نحوه متصلا كان أو منقطعا، يعني قد يكون السند متصل إلى الصحابي الذي نقل عنه، وقد يكون في السند انقطاع. ويستعمل في غيرهم مقيدا فيقال وقفه فلان على عطاء مثلا ونحوه. يستعمل في غيرهم، في غير من؟ الصحابة. طبعا غيرهم نطلع التابعين ولا نطلع على فوق النبي صلى الله عليه وسلم ولا ننزل التابعين؟ طبعا ننزل التابعين. ويستعمل في غيرهم مقيدا فيقال وقفه فلان على عطاء مثلا ونحوه. نعم. والمقطوع هو الموقوف على التابعي قولا أو فعلا. ويقولون أن الشافعي رحمه الله كان يعبر عن المقطوع بالمنقطع، ولكن الاصطلاح عند المتأخرين على التفريق، وأن المقطوع هو أحد أقسام الحديث باعتبار من ينتهي إليه السند، وأما المنقطع فهو أحد حالات السقط في الإسناد. يقول المقطوع هو الموقوف على التابعي قولا أو فعلا، لم يقل هنا تقريرا. يعني لاحظ أنه بالنسبة للنبي صلى الله عليه وسلم قلنا الأقسام الثلاثة ثابتة بلا خلاف بين المحدثين. بالنسبة للصحابي عند ابن الملقن وطائفة نعم. بالنسبة للتابعي قال القول والفعل وترك التقرير، وهذا هو الغالب.
ما هي طبعا طبقات التابعين إلى كم تقسم؟ جمهور المحدثين قسموها إلى طبقتين: كبار التابعين وصغار التابعين، ومنهم من قسمها إلى ثلاث: الكبار التابعين والمتوسطين من التابعين وصغار التابعين. الحاكم كان له اصطلاح مختلف، قسمها الحاكم في علوم الحديث إلى كم؟ إلى 15 طبقة. قسمها الحاكم إلى 15 طبقة. ما هي المضان؟ أين نجد الموقوفات والمقطوعات؟ في المصنفات: مصنف ابن أبي شيبة، ومصنف عبد الرزاق، وسنن البيهقي الكبرى، وعند ابن جرير أحيانا في تهذيب الآثار، وعند ابن المنذر في الإشراف والأوسط وغيرها، وعند ابن حزم في المحلى. هذه مواضع الموقوفات والمقطوعات. إذا أردت مر بك أثر وأردت أن تخرجه فغالبا تجده في هذه الكتب التي ذكرناها. تفضل. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: والمنقطع هو ما لم يتصل إسناده على أي وجه كان، والمرسل وهو قول التابعي وإن لم يكن كبيرا، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومنه ما خفي إرساله. والمعضل وهو ما سقط من إسناده اثنان فأكثر، ويسمى منقطعا أيضا، فكل معضل منقطع ولا عكس. والمعلق وهو ما حذف من مبتدأ إسناده واحد فأكثر. والمعنعن وهو ما أتي فيه بصيغة عن كفلان عن فلان، وهو متصل إن لم يكن تدليس وأمكن اللقاء. والتدليس وهو مكروه لأنه يوهم اللقاء والمعاصرة بقوله قال فلان، وهو في الشيوخ أخف. نعم، هذه الأقسام التي قرأها الشيخ الآن الستة هي التي ذكرناها قبل قليل، وأنها ما يرجع إلى انقطاع في السند أو سقط في السند. وقلنا السقط في السند نوعان: سقط جلي وسقط خفي، والمصنف ذكر هذه الأنواع كلها. فبدأ بالمنقطع، قال: هو ما لم يتصل إسناده على أي وجه كان. طبعا كيف يفرقون بين هذه الأنواع؟ بالنسبة للمرسل، حتى نفهم المرسل هو من عند من يكون؟ من التابعي. نعم، فالتابعي يسقط من؟ الصحابي، هذا هو المرسل. وبالنسبة للمعلق يكون من عند من؟ شيخ المصنف. نعم، فقد يسقط شيخه أو شيخ شيخه، وقد يسقط الإسناد كاملا، كمعلقات البخاري. يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم. نحن نعلم أن البخاري زمنيا متأخر، وبالتالي فلا بد أن يصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم بكم شيوخ؟ كم عند البخاري؟ في ثلاثيات ولا أعلى؟ في رباعيات وأكثر. النسائي رحمه الله قالوا عنده إسناد عشاري 10، وإذا تأملت النسائي ليس بينه وبين البخاري فرق كثير، لكن عنده أسانيد عشارية. لكن مالك رحمه الله عنده إيش؟ ثنائيات أحيانا. وبالتالي لا بد أن نفقه هذه المرتبة. المرسل هو أن يقول التابعي قال النبي صلى الله عليه وسلم. وإذا رجعنا إلى تعريفه قال: وإن لم يكن كبيرا، لأن هناك خلاف بين المحدثين، منهم من يقول أن المرسل يختص بكبار التابعين، مثل من؟ سعيد بن المسيب. سعيد بن المسيب هذا مصنف على أنه من كبار التابعين. الحسن البصري من صغار التابعين، من صغار التابعين. إذا قال سعيد بن المسيب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فهذا مرسل، وإذا قاله الحسن البصري فهذا مرسل، على رأي المصنف. الرأي الآخر يقول: لا، إذا قاله سعيد بن المسيب حكمنا بأنه مرسل، وإن قاله الحسن البصري فلا. لماذا؟ لأنه يحتمل أن الحسن البصري عنده شيخ آخر قبل. نعم. وبالتالي هذا هو المرسل. والمعلق مثلا إذا حدث البخاري في الحديث المشهور إنما الأعمال بالنيات، يرويه عن شيخه من؟ لا، إنما الأعمال بالنيات. طيب، والحميدي يرويه عن من؟ طيب، نرجع نعكس. عمر بن الخطاب يرويه عن النبي صلى الله عليه وسلم، وعن عمر علقمة ابن وقاص، وعن علقمة محمد بن إبراهيم التيمي، وعن محمد بن إبراهيم يحيى بن سعيد، وعن يحيى بن سعيد مثلا الحميدي، والحميدي يروي عنه البخاري. واضح الآن؟ فإذا كان البخاري أسقط شيخه الحميدي وقال أو قال حدثنا
يحيى بن سعيد، فهذا إيش؟ معلق. طيب لو قال البخاري حدثنا محمد بن إبراهيم التيمي، معلق أيضا، معلق. لكن لو أسقط اثنين يمكن يوصف بأنه معضل ومعلق، ممكن يوصف السند بأنه معضل، لأن المعضل ما سقط منه اثنان، وشرط ابن حجر أن يكون على التوالي. نرجع نقرأ عبارة المصنف. قال: والمنقطع هو ما لم يتصل إسناده على أي وجه كان. طبعا هذه العبارة على أي وجه كان يريد أن يدخل إيش؟ الأنواع كلها منقطعة، سواء مرسل أو معلق أو معضل أو مدلس، أو هذا كله يعتبر من أنواع الانقطاع، لكن الانقطاع إما أن يكون جليا أو خفيا. والمرسل هو قول التابعي وإن لم يكن كبيرا، هذا اللي بحثنا قبل قليل، وإن لم يكن كبيرا، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. طيب، قال: ومنه ما خفي إرساله، هذا نؤخره شوي، لأن هذا يتعلق بإيش؟ بالسقط الخفي، فحقه أن يؤخر حتى يكون مع التدليس. قال: والمعضل ما سقط من إسناده اثنان فأكثر، ويسمى منقطعا أيضا، فكل معضل منقطع ولا عكس. والمعضل ما سقط من إسناده اثنان فأكثر. هل اشترط هنا المصنف أن يكون على التوالي؟ لا، لكن ابن حجر والذي استقر عليه الاصطلاح بعده اشترطوا أن يكون على التوالي، فكل معضل منقطع ولا عكس. والمعلق ما حذف من مبتدأ إسناده واحد فأكثر. مبتدأ الإسناد من عند المصنف، أحسنت، من عند المصنف. لكن يلاحظ هنا أمر، وهو أن المعلقات هذه تكون في كتب المحدثين الذين يهتمون بالرواية بالإسناد. أما الكتب التي جاءت بعد ذلك متأخرة فلا توصف بالمعلقات، مثل ماذا؟ مثل عمدة الأحكام مثلا، مثل منتقى الأخبار، مثل غير بلوغ المرام، فهذه لا نصفها بأنها معلقة. لماذا؟ لأنه يروي مباشرة. ثم قال: إذن هذه الأربعة هي أنواع السقط ليش؟ الظاهر الجلي: المنقطع والمرسل والمعضل والمعلق. قال: والمعنعن هو ما أتي فيه بصيغة عن، كفلان عن فلان، وهو متصل إن لم يكن تدليس وأمكن اللقاء. طيب، لماذا أتى بالمعنعن هنا؟ أيوة، لأن له علاقة بإيش؟ بالتدليس، له علاقة بالتدليس، نعم. ولذلك جاء بعده فقال: والتدليس وهو مكروه لأنه يوهم اللقاء والمعاصرة، بقوله قال فلان وهو في الشيوخ أخف. قبل أن نصل إلى التدليس نرجع إلى المرسل. المرسل ما حكم الاحتجاج به؟ أيوة، طبعا بالنسبة للفقهاء ايش مذهبهم؟ يحتجون به ولا لا؟ يحتجون به، ولذلك المحكي عن أبي حنيفة ومالك وأحمد الاحتجاج به. الشافعي هو الذي قيد الاحتجاج بقيود، وسار على قيود الشافعي جمهور المحدثين. ما هي القيود؟ ذكرها الشيخ، أعدها مرة ثانية بس ارفع صوتك. أحسنت. واعتضد بإيش؟ بمرسل آخر أو بمسند آخر أو كان عليه العمل، كما قال الشافعي رحمه الله. طيب، المعضلات قالوا أشهر شيء في المعضلات بلاغات من؟ مالك، بلاغات الإمام مالك. إيش معنى بلاغات الإمام مالك؟ يعني تجد الإمام مالك رحمه الله في موطئه يقول: بلغنا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. فمالك هنا يسقط من؟ شيخه وشيخ شيخه، فهو أسقط اثنين على التوالي. ما حكم بلاغات مالك؟ محتج بها، انتصر لها ابن عبد البر رحمه الله، فغالب بلاغات مالك صحيح. طيب، المعلقات أشهرها ما كان عند البخاري. كم عند البخاري معلق؟ قالوا 1340 أو 41 معلق. كم وصل البخاري منها؟ وصلها وبقي منها 160. إيش معنى وصلها؟ يعني يأتي به معلقا في باب ثم يأتي به موصولا في باب آخر، وأنتم تعرفون من منهج البخاري تقطيع
الحديث. لماذا؟ حتى يستدل به على المسائل الفقه. وصلها ابن حجر في تغليق التعليق. مسلم هل عنده معلقات؟ كم؟ أحسنت، 12 أو 14. قالوا كلها وصلها مسلم، وبقي واحدا منها، من اللي وصله؟ طبعا ما نقدر نقول البخاري وصله، لكنه وجد موصولا عند البخاري، وجد موصولا عند الإمام البخاري. بالتالي نفهم أن هذه المعلقات جاءت موصولة. طيب هل يعني هذا أن كل معلق عند البخاري صحيح؟ لا يلزم هذا، لا يلزم هذا. نعم. طيب المعنعن، ما معنى المعنعن؟ هو ما أتي فيه بصيغة عن، أو يقولون هو رواية الراوي عن شيخه بصيغة عن أو غيرها من الصيغ المحتملة. إيش الصيغ المحتملة الأخرى؟ قال، ذكر، حدث، لكنهم قالوا عن هذه أم الباب فيعبر بها عنها. حكمها إيش قال المصنف هنا؟ قال ما أتي فيه بصيغة عن كفلان عن فلان، وهو متصل إن لم يكن تدليس وأمكن اللقاء. فهو هنا ذكر قيود. القيد الأول ألا يكون الراوي معروفا بالتدليس، والقيد الثاني إمكان اللقاء. طيب في قيد ثالث نفهم من إمكان اللقاء؟ المعاصرة. المعاصرة، نعم. فتكون ثلاثة قيود: عدم التدليس، المعاصرة، إمكان اللقاء. طبعا هذا منهج من؟ مسلم، منهج الإمام مسلم، وهو الذي اختاره المصنف. منهج الإمام البخاري عدم التدليس، المعاصرة، وإيش؟ ثبوت اللقاء والسمع ولو مرة. نعم أحسنت، ولو مرة. وهذا اختيار الإمام البخاري رحمه الله. طيب يقولون الإمام مسلم شنع على من اشترط هذا الشرط. قالوا تشنيع الإمام مسلم رحمه الله لا يقصد به شيخه البخاري، فهو كان يعلم هذا، يعلم أن هذا هو شرط البخاري، وإنما كان يقصد به أناسا في زمنه من أهل الفرق الضالة الذين أرادوا أن يدخلوا مدخلا على أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. ثم قال والتدليس وهو مكروه. والتدليس هو أن يروي الراوي عمن سمع منه أو لقيه ما لم يسمعه منه بصيغة تحتمل السماع. وهو مكروه لأنه يوهم اللقاء والمعاصرة، بقوله قال فلان وهو في الشيوخ أخف. هذه العبارة أفهمتنا أن التدليس نوعان: تدليس إسناد وتدليس الشيوخ. وتدليس الإسناد هو الذي تقدم تعريفه وهو الأغلب، وتدليس الشيوخ أن يروي حديثا عن شيخ سمعه منه فيسميه أو يكنيه بغير ما اشتهر به. نعم. طيب ما هي الدوافع للتدليس؟ ما هي الأسباب التي تدعو إلى التدليس؟ طلب العلو في السند. طيب قد يكون هذا دافع، أن يكون أحد شيوخه ضعيفا فيريد أن يسقط، لكن هذا إيش؟ مذموم. هذا النوع إذا كان أحد شيوخه ضعيفا فأراد بالتدليس الإيهام بعدم ذكر هذا الشيخ والتصريح به حتى يعرفه الناس، فهذا مذموم، وسماه بعض العلماء كذب، وسماه الذهبي في الموقظة وفي غيرها غش وافتراء. ولا يقبل التدليس في حالتين: إذا كان الراوي مكثرا منه، وإذا كان معروفا بالتدليس عن الضعفاء والمتروكين. نعم. تقريبا بهذا الكلام انتهينا من الكلام على الانقطاع أو السقط في السند بقسميه الجلي والخفي. بقي عندنا اللي تركناه هناك، ومنه ما خفي إرساله. المرسل الخفي ما هو؟ نرجع له. المرسل الخفي إيش قاله؟ قال ومنه ما خفي إرساله. يقولون الآن لو افترضنا مثلا أن في عالم في البلد مشهور، وكل الناس يعرفون هذا العالم، وأنا وإياه وهذا العالم كنا في زمن واحد، هو مشهور، لم ألتقي بالعالم هذا، ثم حدثت عنه، فحديثي عن العالم هذا يعتبر إيش؟ مرسل خفي. ولذلك يعرفونه، يقولون هو رواية الراوي عمن عاصره ولم يلقه بصيغة تحتمل السماع. رواية الراوي عمن عاصره ولم يلقه بصيغة تحتمل السماع. طيب إيش فرق المرسل الخفي عن التدليس؟ هناك عاصره وإيش؟ ولقي وسمع منه، لكن قد يكون حدث عنه بما لم يسمع. تمام.
أما المرسل الخفي فهو عاصره لكنه لم يسمع منه وحدث عنه بصيغة تحتمل السماع. تفضل يا شيخ. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله: والشاذ وهو ما روى الثقة مخالفا لرواية الناس، والمنكر وهو ما تفرد به واحد غير متقن ولا مشهور بالحفظ، والفرد وهو ما تفرد به واحد عن جميع الرواه أو جهة خاصة كقولهم تفرد به أهل مكة ونحوه، والغريب وهو ما تفرد به واحد عن الزهري وشبهه ممن يجمع حديثه، فإن انفرد 2 أو 3 سمي عزيزا، فإن رواه جماعة سمي مشهورا. ومنه المتواتر وهو خبر جماعة يفيد بنفسه العلم بصدقه، والمستفيض وهو ما زاد رواته في كل مرتبة على 3، والمعلل وهو طيب. الآن ذكر المصنف رحمه الله جملة من المصطلحات أيضا هي متقاربة في مدلولاتها. قال الشاذ والمنكر والفرد والغريب والعزيز والمشهور والمستفيض والمتواتر. نبدأ أولا بالشاذ. من هو أول من أشهر مصطلح الشاذ؟ الإمام الشافعي. والإمام الشافعي رحمه الله يعني بين معنى الشاذ فقال هو مخالفة الراوي غيره من الثقات، لأن عندنا مبحث مهم في الشاذ، وهو وهذا مبحث العلل، لأن الشاذ والمنكر هذا من مباحث العلل. والشاذ منهم من يقول هو التفرد، ومنهم من يقول هو المخالفة. واستقر الاصطلاح عند ابن حجر على أن الشذوذ هو المخالفة. نعم. فنرجع نحن درجة فنقول أول من أشهر الشاذ هو الشافعي، وبين أنه مخالفة الراوي غيره من الثقات. لاحظ غيره من الثقات، لأن لو كان خالف غيره من إيش؟ من غير الثقات فلا يوصف بأنه شاذ. جاء الحاكم بعد الشافعي فقال هو التفرد بأصل. تمام؟ إذن قال هو التفرد بأصل، ما قال المخالفة. الحاكم قال هو التفرد بأصل. جاء الخليلي تلميذ الحاكم قال الشاذ عند أهل الحجاز ومنهم الشافعي مخالفة الراوي من هو أولى منه، وعند غيرهم التفرد مطلقا. فالخليلي رحمه الله بين الاتجاهين، حرر الاتجاهين، أن اتجاه يقول بأنه المخالفة، والاتجاه الآخر يقول بأنه التفرد. ثم جاء ابن الصلاح فأضاف قيدا في الشاذ فقال هو تفرد الثقة سواء خالف غيره أو لم يخالف. ثم جاء ابن حجر فوسع المصطلح وقيده، وسع من جهة وقيده من جهة، قيده بالمخالفة ووسع في القبول، قال هو مخالفة المقبول لمن هو أولى منه بالقبول. فهمنا تسلسل الشاذ؟ إذن الإمام الشافعي رحمه الله هو أول من أظهره وبين أنه مخالفة الراوي غيره من الثقات. الحاكم قال هو التفرد بأصل، لم يقل التفرد الثقة، قال التفرد مطلقا سواء كان من ثقة أو من غير ثقة. جاء الخليلي وبين الاتجاهين، اتجاه الشافعي ومن معه بأنه المخالفة، والاتجاه الآخر بأنه التفرد. جاء بعده ابن الصلاح رحمه الله فقال هو التفرد من الثقة سواء خالف أو لم يخالف. ثم جاء ابن حجر فقال هو مخالفة الراوي المقبول لمن هو أولى منه بالقبول. هنا ماذا اختار المصنف؟ الشاذ ما روى الثقة مخالفا لرواية الناس. اختار المخالفة ولا التفرد؟ المخالفة، والمخالفة تكون من الثقة أو من المقبول. ما الذي يقابل الشاذ؟ يقابل الشاذ المحفوظ. المنكر يقابله المعروف. نعم. لذلك جاء بعده في المنكر قال هو ما تفرد به واحد غير متقن ولا مشهور بالحفظ. طبعا أيضا المنكر كان عند المتقدمين مفهومه أوسع من هذا التقييد، فكانوا يطلقونه على من فحش غلطه أو ظهر فسقه، ويطلقونه على الفرد ونحوه. الفرق بين الشاذ والمنكر:
أن الشاذ مخالفة المقبول لمن هو أولى منه بالقبول، والمنكر مخالفة الضعيف لمن هو أولى منه بالقبول أو للثقة. ثم جاء إلى الفرد فقال: هو ما تفرد به واحد عن جميع الرواة أو جهة خاصة، كقولهم تفرد به أهل مكة. إذن هو ما تفرد بروايته راو واحد ولو في طبقة من طبقات السند. قد يطلق على التفرد الشخصي وقد يطلق على تفرد المجموع. التفرد المجموع مثل ما قال إذا كان تفرد به أهل بلد فيقال تفرد به أهل مكة، تفرد به أهل العراق، تفرد به أهل مصر ونحوهم. ثم قال: والغريب ما تفرد به واحد عن الزهري وشبه ممن يجمع حديثه. طيب، ما هو وجه التداخل بين الفرد والغريب وما وجه المخالفة؟ تفرد. أيوة، وجه التداخل بينهما التفرد، صح؟ ووجه الفرق أيوة، ولذلك يقولون الغريب والفرد بينهما تداخل وبينهما اختلاف. والتداخل الذي بينهما أنه يمكن إطلاق الفرد على ما تفرد به شخص واحد، والغريب على ما كان بالمجموع. فمثلا ولذلك يقولون هو إما فرد مطلق أو فرد نسبي، ويقولون هو إما غريب مطلق أو غريب نسبي. والغريب المطلق ما كان التفرد أو رواية الراوي الذي تفرد به في أصل السند، والغريب النسبي ما كان في أثناء السند. ولذلك يقولون من أمثلته: تفرد ثقة برواية الحديث، يقال تفرد به من الثقات فلان، أو يقال تفرد به فلان عن الزهري، أو يقال تفرد به أهل مكة، أو يقال تفرد به أهل البصرة عن أهل المدينة. ما هي مظان الغريب والأفراد؟ الكتب التي تجد فيها هذا، طبعا عندنا كتاب للدارقطني بعنوان أفراد الدارقطني، وعندنا أيضا كتاب المعجم الوسيط للطبراني فيه كثير من الأفراد والغرائب. قال رحمه الله: فإن انفرد اثنان أو ثلاثة سمي عزيزا. فإن انفرد اثنان أو ثلاثة سمي عزيزا. وهذا وجه الفرق بين الفرد والغريب اللي ذكرت لكم قبل قليل. لاحظ التفرد قد يكون تفرد واحد، قد يكون تفرد اثنين، قد يكون تفرد ثلاثة. إذا كان واحد صار إيش؟ غريب. إذا صاروا اثنين عزيز. إذا صاروا ثلاثة مشهور على اصطلاح وعزيز على اصطلاح. نعم. قال: فإن انفرد اثنان أو ثلاثة سمي عزيزا. هذا على اختيار المصنف. اختيار ابن حجر أنه لابد أن يكون إيش؟ اثنين. قال: ما رواه اثنان في أقل طبقة من طبقات السند. أما هذا التعريف الذي ذكره فهذا اختيار ابن منده وابن الصلاح والنووي وغيرهم. إذا كان عندنا مثلا ثلاثة رووا عن اثنين والاثنين عن ثلاثة، فهذا بماذا يوصف؟ لأنه عزيز، لأنه قال ولو في طبقة من طبقات السند. يعني لا نقول يجب أن يكون في كل طبقة اثنين عن اثنين عن اثنين، وجد من قال بهذا، لكنه قولهم يعتبر في حكم الضعيف. فلذلك لو قلنا اثنين رووا عن ثلاثة، ثلاثة رووا عن أربعة، الأربعة رووا عن ثلاثة، وجد عندنا في طبقة اثنين، نسميه إيش؟ عزيز. نعم. المشهور قال: فإن رواه جماعة سمي مشهورا. ولذلك هذا الاختيار الذي اختاره المصنف هو مبني على الاختيار السابق، لأنه هو لما عرف العزيز قال ما رواه اثنين أو ثلاثة، لما جاء إلى المشهور قال ما رواه جماعة، يعني أكثر من ثلاثة. ابن حجر ماذا يختار هنا في المشهور؟ ثلاثة. نعم، يقول ما رواه ثلاثة فأكثر. ولذلك هنا نفس الكلام اللي ذكرناه سابقا، لو وجد عندنا ثلاثة عن أربعة، والأربعة رووا عنهم خمسة، والخمسة رووا عنهم ستة، وجد في طبقة من الطبقات ثلاثة، نسميه مشهور، نسميه مشهور. نعم. ونلاحظ هنا أيضا ملحظ، وهو أن المشهور قسمان: مشهور لغوي ومشهور اصطلاحي. والمشهور اللغوي يقصد به مطلق الشهرة والانتشار، ومنه صنف السخاوي كشف لا الثاني
المقاصد الحسنة، المقاصد الحسنة في الأحاديث المنتشرة أو المشهورة على كثير من الألسنة. نعم. ثم قال المصنف رحمه الله: ومنه المتواتر وهو خبر جماعة يفيد بنفسه العلم بصدقه. هو هذا تعريف المتواتر: ما رواه جماعة يستحيل في العادة تواطؤهم على الكذب وأسندوه إلى شيء محسوس. والمتواتر نوعان: متواتر لفظي ومتواتر معنوي. وأيهما أكثر؟ المعنوي. ولذلك المتواتر اللفظي موجود، يمثلون له بحديث: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. أما المتواتر المعنوي فهو كثير، مثل أحاديث المسح على الخفين، أحاديث السواك وغيرها، الشفاعة وغيرها من المسائل. ثم قال المستفيض: ما زاد رواته في كل مرتبة على 3. هذا التعريف والمستفيض: ما زاد رواته في كل مرتبة على 3. لاحظ أنه قال في كل مرتبة على 3، يعني لابد أن يكون في كل مرتبة فيهم زيادة على 3. ولذلك هذا القسم منهم من المحدثين من أثبته، ومنهم من استغنى عنه بالتقسيم السابق. ولذلك لما جاء ابن حجر رحمه الله في النخبة بدأ أول شيء النخبة بالمتواتر والأحاد، فقال: الحديث إما أن يكون متواترا وإما أن يكون أحادا، فعرف المتواتر. ثم جاء إلى الآحاد، والآحاد اللي سميناه قبل قليل بالفرد، صح؟ والآحاد هذا إذا كان فردا واحدا سميناه غريب، وإذا كان 2 سميناه عزيز، وإذا كان 3 سميناه مشهور، وإذا كان أكثر منهم فهو المتواتر. المستفيض هذا ذكرت لكم أنهم يشترطون في كل طبقة أن يكونوا 3 عن 3 عن 4 فلا بد أن يكونوا أكثر من هذا. طيب تفضل. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله: والمعلل وهو ما اطلع فيه على علة قادحة في صحته مع السلامة عنها ظاهرا. والمضطرب وهو ما يروى على أوجه مختلفة متساوية. والمدرج وهو زيادة تقع في المتن ونحوه. والموضوع وهو المختلق المصنوع، وقد يلقب بالمردود أو المتروك أو الباطل أو المفسد. والمقلوب وهو إسناد الحديث إلى غير راويه. نعم، هذه المصطلحات نحن نحاول أن نجمع المصطلحات لأنها تمثل وحدة غالبا. فمصطلح المعلل والمضطرب والمدرج والموضوع والمقلوب هذه تمثل نوعا من أنواع الكلام في الحديث. لماذا؟ لأن سنبين بعد قليل أن العلة عند المتقدمين ليست هي ذاتها عند المتأخرين. فالعلة عند المتقدمين قد يعلون الحديث بشيء ظاهر ولا يشترطون أن يكون شيئا خفيا، وهذا استعمله حتى من المتأخرين، استعمل الزيلعي في نصب الراية، يقول مثلا: وعلة هذا الحديث الوضع، فيجعل الوضع علة للحديث، مع أن الوضع هو لا يعتبر عند المتأخرين من العلة، لأن العلة هي سبب خفي غامض. نعم. فنرجع إلى كلام المصنف. قال: والمعلل هو ما اطلع فيه على علة قادحة في صحته مع السلامة عنها ظاهرا. أولا التعبير بالمعلل هل هو فصيح أو غير فصيح؟ أيوة، عند أهل اللغة يكون غير فصيح. الصحيح أن نقول المعل بتشديد اللام. نعم، لكنه وجد في استعمال المحدثين، ابن الصلاح استعمله وغيرهم المعلل. قالوا: وأضعف منه المعلول. فعندنا 3 مصطلحات، يقال المعل والمعلل والمعلول. ما تعريفه؟ قال: هو ما اطلع فيه على علة قادحة في صحته مع السلامة عنها ظاهرا. طيب لماذا قال علة قادحة؟ هذا يفهمك أن العلة نوعان: علة قادحة مؤثرة وعلة غير قادحة وغير مؤثرة. طيب أعطونا مثال على العلة غير القادحة والمؤثرة. لا، قالوا مثل لو قال سفيان حدثنا سفيان ولم يعين سفيان هنا. سفيان إما أن يكون سفيان بن عيينة وإما أن يكون سفيان الثوري، وكلاهما ثقة، فالجهالة هنا غير مؤثرة. قال: ما اطلع فيه على علة قادحة في صحته مع السلامة عنها ظاهرا. طيب العلة هذه مدارها على مبحث إيش؟ ذكرناه سابقا، لا اللي ذكرناه قبل قليل: الشاذ
والمنكر. ولذلك العلة هي إما أن تكون شذوذا أو نكارة، أو اللي سميناه إما أن تكون تفردا أو مخالفة. والتفرد إما أن يكون تفرد ثقة، وإما أن يكون التفرد من غير ثقة. والمخالفة إما أن تكون مخالفة من ثقة أو من غير ثقة. ولذلك الخطيب البغدادي رحمه الله يقول: السبيل إلى معرفة علم الحديث أن تجمع طرقه، وينظر في اختلاف رواته، ويعتبر بمكانهم من الحفظ ومنزلتهم في الضبط والإتقان. ويقول ابن حجر في أهمية هذا المبحث، مبحث العلل: وهذا الفن أغمض أنواع الحديث وأدقها مسلكا، لا يقوم به إلا من منحه الله تبارك وتعالى فهما غائصا واطلاعا حاويا وإدراكا لمراتب الرواه ومعرفة ثاقبة. ولذلك لم يتكلم فيه إلا أفراد من أئمة هذا الشأن وحذاقهم. فهذا يفيدك أن هذا المبحث، مبحث العلل، هو من أدق المباحث وأخفاها. ويمثلون عليه، يقولون: مثال لو كان الحديث مرسل وجاء أحد الرواة فوصله، فيقولون وصل المرسل هذا مثال عليه. أو يكون الحديث موقوف فيأتي بعض الرواة فيرفعه. فمجال البحث في العلل أخطاء الثقات، طبعا بالتحرير عند المتأخرين. لو تقدمنا عند المتقدمين لا، نوسع الدائرة، نقول مجال البحث في العلل ما هو أوسع من ذلك. العلة أين تكون؟ هل تكون في السند أو تكون في المتن؟ في كلاهما، لكن الغالب في السند. طيب، نريد مثال على العلة في المتن. قالوا مثالها لو إدخال حديث في حديث، لو حصل وهم من بعض الرواة فأدخل حديثا في حديث، فإدخال حديث في حديث هذا يمثل به على العلة في المتن. قال: والمضطرب ما يروى على أوجه مختلفة متساوية. طبعا احنا في أشياء ما ذكرنا حكمها لأنها ظاهرة. لما تكلمنا مثلا عن العزيز، ما حكم العزيز؟ يحتج به ولا ما يحتج به؟ يحتج به. مثلا الغريب، إذن أول حديث من صحيح البخاري هو غريب، والمشهور واضح. طبعا ما حصل فيه سقط تكلمنا عنه سابقا. الحديث المعل لا يحتج به إلا بعد أن تبين علته. طبعا هناك أئمة في هذا الشأن كما ذكر ابن حجر درسوا هذا الأمر، من أشهرهم عند المتقدمين علي بن المديني رحمه الله والنسائي، وجاء بعدهم من اشتهر وأشهر هذا العلم وهو الدارقطني. إذا قيل إمام العلل فهو الدارقطني رحمه الله. ما هو تعريف الحديث المضطرب؟ قالوا: هو ما يروى على أوجه مختلفة متساوية. على أوجه مختلفة متساوية يعني أنه لا يمكن الجمع ولا يمكن الترجيح، لأنه إذا أمكن الجمع والترجيح انتفع عنا الاضطراب. فالمضطرب هو يروى على أوجه مختلفة متساوية، فينتفي هنا إمكانية الجمع وينتفي هنا إمكانية الترجيح. طيب، ما حكمه؟ قالوا: حكمه التوقف فيه وعدم العمل بكلا الحديثين، لأن الاضطراب في الحديث يؤدي إلى ضعفه. ولاحظ هنا مثلا حديث كان آخر الأمرين من رسول الله صلى الله عليه وسلم ترك الوضوء مما مست النار، حكم عليه ابن رجب رحمه الله بالاضطراب. لماذا حكم عليه ابن رجب بالاضطراب؟ قال: لأن الصحابي الذي روى هذا الحديث لم يروه باللفظ عن النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما رواه بالمعنى، فهو فهم هذا من الفعل الذي قام به النبي صلى الله عليه وسلم فرواه بالمعنى. والأحاديث المضطربة كثيرة، مثل حديث القلتين يقول الحديث مضطرب وغيرها. هذه أمثلته كثيرة جدا. لابن حجر رحمه الله كتاب سماه المقترب في بيان المضطرب. طيب، قال بعده: والمدرج. المدرج زيادة تقع في المتن، يعني هو حديث فيه زيادة في متنه ليست منه. والإدراج هنا إما أن يكون في أول المتن أو في وسط المتن أو في آخر المتن، والأكثر على الإدراج في آخر المتن.
ومثال الإدراج في أول المتن حديث أسبغوا الوضوء، وفي الوسط كان يتحنث، والتحنث هو التعبد، وفي آخره أيوه فمن استطاع منكم يطيل غرته فليفعل. يقولون هنا ما هو سبب الإدراج؟ لماذا يقع الإدراج في الحديث؟ أيوه هذا هو الغالب، أنهم يريدون أن يشرحوا لفظة أو يبينوا أو يرغبوا في فضيلة. فمثلا لما تنظر في فعل قول أبي هريرة أسبغ الوضوء، هو يريد أن يحث الناس على إسباغ الوضوء، فالباعث على الإدراج إما أن يكون الرغبة في الشرح والإيضاح أو الترغيب في الفعل طيب ما حكم الحديث المدرج؟ يحتج به بعد إيش؟ أيوه بعد أن يفصل المدرج عن قول النبي صلى الله عليه وسلم. فمتى تبينا أن هذا هو قول النبي صلى الله عليه وسلم وهذا هو مدرج من غير النبي صلى الله عليه وسلم فهو الحجة قائمة به. وللخطيب البغدادي فيه كتاب سماه فصل الوصل لما أدرج في النقل، فصل الوصل لما أدرج في النقل. قال بعد ذلك والموضوع وهو المختلق المصنوع، وقد يلقب بالمردود والمتروك والباطل والمفسد. الحديث الموضوع هو ما في إسناده راو ثبت عليه الكذب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. طيب ما حكم تعمد الكذب؟ طبعا الكذب هنا إما أن يكون على سبيل التعمد وإما أن يكون على سبيل الخطأ، والكذب أيضا إما أن يكون الراوي مشهورا بالكذب على النبي صلى الله عليه وسلم، وإما أن يكون الراوي مشهورا بالكذب في حديثه مع الناس لكن لم يضبط عليه شيء في الكذب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهذا أيضا مراتب. تعمد الكذب في الحديث حرام وهو كبيرة من كبائر الذنوب، حتى أن الجويني والد إمام الحرمين قال بكفره ولم يرتضي قوله، حتى ابنه إمام الحرمين رد على أبيه في هذا. ولذلك جمهور المحدثين يقولون الكذب في حديث النبي صلى الله عليه وسلم محرم وهو كبيرة من كبائر الذنوب. طيب قال له أسماء منها المردود، لكن المردود هنا قالوا هو أوسع من الموضوع، لأن الرد قد يكون كما ذكرنا بسبب سقط في الإسناد أو بسبب طعن في الراوي، والكذب هو أحد أوجه الطعن في الراوي، فالمردود أعم. طيب والمتروك؟ أيوة قالوا هنا في المبحث الذي ذكرت لكم المتروك يقولون اشتهر عند المتأخرين أن المتروك هو الذي اشتهر راويه بالكذب في حديثه مع الناس دون النبي صلى الله عليه وسلم، دون الكذب على النبي صلى الله عليه وسلم. أما الموضوع فهو الذي اشتهر الراوي فيه بالكذب في حديثه عن النبي صلى الله عليه وسلم. والباطل هذا واضح لا بأس أن يسمى الموضوع بالباطل. والمفسد هذا يقولون لم يذكره أحد من المحدثين تقريبا إلا ابن الملقن، يعني في تسمية الموضوع بالمفسد. كيف يعرف الوضع؟ قالوا يعرف الوضع في الحديث بأمور. الأمر الأول إقرار الراوي بالوضع. طيب هل وجد أن هناك راوي أقر بالوضع؟ مثل محمد بن السائب الكلبي، قالوا محمد بن السائب الكلبي أقر على نفسه بالوضع. نعم. من؟ أحسنت، أبو مخنف أيضا. مخالفة الحديث لصريح القرآن أو صحيح السنة، وأيضا ركاكة اللفظ. قالوا أيضا مما يعرف به الوضع موافقة الحديث لمذهب الراوي من فرقة مخالفة تعرف بالتعصب لمذهبها، وفهمتم أن المقصود به الرافضة تقريبا ونحوه. نعم. مظان الحديث الموضوعة كتاب إيش؟ الموضوعات ابن الجوزي. هذا الكتاب ابن الجوزي رحمه الله تم فيه، لكن ابن الجوزي كما ذكر العلماء في هذا الكتاب لمن يقرأ فيه اهتم بالنظر في المتن، فحكم على بعض الأحاديث بالوضع مع أنها مثلا في صحيح مسلم، حكم على حديث بأنه موضوع وهو في صحيح الإمام مسلم، لأنه نظر إلى متنه فوجد فيه نكارة ووجد فيه مخالفة ووجد فيه عدم تثبت. ولذلك فمن يقرأ فيه هناك رسالة علمية الوضع في الحديث ظنها في 3 مجلدات الدكتور عمر فلاتة، هي أشهر ما كتب في مسألة الوضع. قال والمقلوب هو إسناد الحديث إلى غير راويه. طبعا يعني هو
تقديم أو تأخير في أسماء الرواه أو في المتن، ولذلك يقسمون المقلوب إلى قسمين: مقلوب في السند ومقلوب في المتن. فالمقلوب في الإسناد أن يضاف الحديث إلى غير الراوي الذي رواه، فيكون الحديث مثلا من طريق نافع عن ابن عمر فيقلبه ويجعله من طريق سالم عن ابن عمر، أو يكون من رواية كعب بن مرة فيقلبه فيصير من رواية مرة بن كعب، أو الوليد بن مسلم فيجعله مسلم ابن الوليد. مقلوب المتن هذا يمثلون له بمثال مشهور، وهو حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، هذا الحديث المشهور جاء مقلوبا حتى لا تعلم يمينه ما تنفق شماله. أيضا مثلوا له بحديث إن بلالا يؤذن بليل فكلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم، جاء مقلوبا إن ابن أم مكتوم يؤذن بليل فكلوا واشربوا حتى يؤذن بلال. طيب، ما هي أسباب القلب؟ لماذا يحدث القلب هذا؟ ما هي الدواعي ليه؟ ذكروا هذا، أن يكون على سبيل الاختبار والامتحان. وفيه القصة المشهورة التي هي قصة اختبار أهل بغداد للبخاري، وهذه القصة اختلفوا في إثباتها ونفيها، لكن أسندها الخطيب البغدادي رحمه الله في كتابه، ومن طريقه أسندها العراقي في التبصرة، والمزي في تهذيب الكمال، وابن حجر في النكت. وقال السخاوي: لا يضر جهالة شيوخ ابن عدي فيها فإنهم عدد ينجبر جهالتهم. قد يكون من أسباب القلب ودواعيه أن يكون في الإسناد كذاب أو ضعيف، هذا إذا كان القلب في الإسناد فيعمد الراوي إلى قلب الإسناد، لكن هذا محرم، ولذلك يعتبرونه نوع من الوضع في الحديث. ولذلك لما ذكرت أن هذا له علاقة، تجد أن المقلوب هذا له علاقة بالوضع، المدرج قد يكون له علاقة بالوضع وغيرها. ولذلك قلنا حكم المدرج أنه لا يحتج به حتى يتم الفصل، حكم المقلوب لا يحتج به حتى يتبين وجه القلب ونحوه. تفضل. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: والعالي وهو فضيلة مرغوب فيها، ويحصل بالقرب من النبي ومن أحد الأئمة في الحديث، وبتقدم وفاة الراوي والسماع. والنازل وهو ضد العالي، والمختلف وهو أن يأتي حديثان متعارضان في المعنى ظاهرا فيوفق بينهما أو يرجح أحدهما على الآخر. والمصحف وتارة يقع في المتن وتارة في الإسناد، وفيه تصانيف. نعم. طيب، قال: والعالي والنازل. العالي قال هو فضيلة مرغوب فيها. عندنا الإسناد العالي هو الذي قل عدد رواته بالنسبة إلى من؟ إلى سند آخر يرويه أكثر منه. يعني فمثلا لو كان عندنا خبر نريد أن ننقله، فأنا رويت الخبر هذا عن الشيخ، مصدر الخبر هو الشيخ هذا، فرويته عن فلان عن فلان عن الشيخ، جاء شخص آخر فرواه عن هؤلاء كلهم حتى وصل إلى الشيخ. نحن الآن 3 وهؤلاء 6 تقريبا أو 5، فهذا إسناد عالي وهذا إسناد نازل. فالإسناد العالي هو الذي قل عدد رواته بالنسبة إلى سند آخر يروى به ذلك الحديث بعدد أكثر، واضح؟ والنازل هو الذي كثر عدد رواته بالنسبة إلى إسناد آخر يروى به ذلك الحديث. ما هي فائدة العلو؟ قلة الخطأ. نعم، قلة احتمال الخطأ، وأيضا أنه فضيلة ورغيبة يرغب فيها. ولذلك يمثلون عليه بقصة الخضر مع موسى عليه السلام، ويمثلون عليه بحرص الصحابة على التناوب في مجلس النبي صلى الله عليه وسلم حتى يحصل لهم علو الإسناد وغيره. ثم بين المصنف أن العلو نوعان: علو مطلق وعلو نسبي. فالعلو المطلق هو ما ينتهي للنبي صلى الله عليه وسلم بعدد قليل بالنسبة إلى سند آخر يكون بعدد أكثر. والعلو النسبي هو الذي قال من أحد الأئمة. فمثلا أنت لو كان راويا يروي عن شعبة، والذين رووا عن شعبة 2، فأحدهم وصل إلى شعبة براويين والثاني وصل إلى شعبة ب3، فالإسناد العالي الذي وصل براويين، أو وصل إلى مالك أو وصل إلى الثوري أو غيره، أو إلى أحد الكتب المشهورة كالكتب ال6
الآن تجدون أن بعض الناس في زمننا هذا يحرصون على السند العالي في علم القراءات، في علم الحديث، قد يسافرون إلى بلدان أو إلى أشخاص لأن سندهم أعلى من غيرهم. وكذا العلو بتقدم وفاة الراوي، هذا النوع الثالث، لأنه قال العلو النسبي إما أن يكون باعتبار إمام من الأئمة أو باعتبار أحد الكتب المشهورة أو بتقدم وفاة الراوي أو بتقدم سماع الراوي من شيخه. نعم. طيب، ما حكم الحديث العالي والنازل؟ فيه الصحيح وفيه الحسن وفيه الضعيف وغير ذلك. نعم. ثم تكلم المصنف رحمه الله بعد ذلك عن مختلف الحديث، قال: أن يأتي حديثان متعارضان في المعنى ظاهرا فيوفق بينهما أو يرجح أحدهما على الآخر. طبعا مراتب النظر في الأحاديث المتعارضة، المرتبة الأولى هي الجمع. عندنا حديثان متعارضان، ننظر أولا بالجمع بين الحديثين، ثم طبعا تعرفون بالنسبة بعضهم يقدم النسخ وبعضهم يقدم الترجيح، لكن هي في الجملة جمع ونسخ وترجيح وتوقف. قالوا مثال الجمع بين الأحاديث مثل حديث أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يتزعفر الرجل، وهذا في الصحيحين. وفي الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى عبد الرحمن بن عوف بعد أن تزوج وعليه وضر، يعني أثر، وعليه أثر من صفرة، وضر من صفرة، فهذا دليل على أن عبد الرحمن بن عوف استعمل هذا التزعفر. فكيف يجمع بينها؟ أنه في حال الزواج مثلا أو المناسبات ونحوها يجوز، وفي غيرها يمنع، أو أنه يحمل على حال الإحرام المنع وعلى غيره الجواز. نعم، هذا جمع. طيب، النسخ كثير، كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها. والترجيح قالوا مثل الحديث زواج النبي صلى الله عليه وسلم بميمونة، الحديث المشهور، جاء من حديث ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوجها وهو محرم، ومن حديث أبي رافع أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوجها وهو حلال، قالوا وكان هو الوسيط أو الرسول بينهما. من أشهر الكتب تأويل مختلف الحديث، وهذا لمن؟ لابن قتيبة، وهناك شرح مشكل الآثار لكنه كبير للطحاوي رحمه الله. ثم قال والمصحف، قرأت هذا يا شيخ صح؟ والمصحف تارة يقع في المتن وتارة في الإسناد وفيه تصانيف. التصحيف هو تغيير حرف أو حروف. طبعا كثير من المحدثين لا يفرقون بين التصحيف والتحريف، بل يقولون هما واحد، وابن حجر فرق بينهما فقال التصحيف يتعلق بماذا؟ في النقد، والتحريف في الشكل، وباقي المحدثين على عدم التفريق. واضح تفريق ابن حجر؟ التصحيف في النقد والتحريف في الشكل. التصحيف في الإسناد قالوا مثل يسار وبشار، هذا يقع بينهما تصحيف. الجزيري والجريري، نعم، والعوام بن مراجم وابن مزاحم. والتصحيف في المتن قالوا مثل حديث أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجر في المسجد، يعني اتخذ مكانا مثل الحجرة، صحفه بعضهم احتجم في المسجد. من المؤلفات في التصحيف كتاب التطريف في التصحيح لجلال الدين السيوطي رحمه الله. ثم قال المصنف المسلسل هو ما تتابع رجال إسناده على صفة أو حالة وقل فيه الصحيح. ما تتابع رجال الإسناد فيه على صفة أو حالة، إما في الراوي أو في الرواية، ولذلك يقولون له صف فلان قال حدثنا فلان. الاتفاق في الحالة القولية، يقول أشهد بالله قد حدثني فلان، أشهد بالله قد حدثني فلان، يقول كل راو يقوله عمن روى عنه. أو في الحالة الفعلية دخلنا على فلان فأطعمنا تمرا وحدثنا، أو بالمصافحة أو بتشبيك اليد وغيرها. لماذا قال المصنف هنا وقل فيه الصحيح؟ قالوا لأن أحيانا في المسلسلات ينصرف النظر إلى الاهتمام بالشكل والأداء بغض النظر عن الرواية. نعم، فقل فيه الصحيح، ولذلك يقولون أصح المسلسلات هو المسلسل بسورة الصف وبالأولية بحديث الراحمون يرحمهم الرحمن، وهو أول حديث سمعته
ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. طيب ما هي فوائده؟ لماذا يلجؤون الناس إليه؟ أيوة، الضبط والإتقان والدقة. ومنهم من يلجأ إليه للتأسي والاقتداء، التأسي والاقتداء. وفيه كتاب لابن أو للسيوطي بعنوان المسلسلات الجياد. نسأل الله أن ينفعنا بما قيل وما سمعتم، وأن يجعل ذلك حجة لنا لا علينا، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.